زلو صباح الخير مرة في الأول مثلا مرحبا يسونا غنوفا المغربيات مزوارو تسيس سنات مازال لا كوفرتور كي سبيسيالين فدا تتكمل غف سنات نزارين تمزوارو تسيس سنات المند نتكرا ولكن عندك فدان اسن 22 فور راه كاد المسلايه غفاطاس نتنقيضين بعد ثاني يشدن غير اون مجموعه ديال نيضلين غير اون كونسلطاسيون اكس ملالين لا سوسيتي سيفيل ياك ديكوفير نتسرتيت ياك ود ما نتسرتيت ديال نيضليا ديال الجزائر ثم ناخذ دي الجير حضرون 19 ايكوفر انا عرضا دي شيفريا تنقيط ذا شو تبويت ملي تاكي ذا نوتي حضرون ذا شو دي سوينوس ديال الوقت ديال البانال دو كريم يونس نعتس قاموس كريم يونس مازال يتكمل السواليف بويد غادي يولي نورمالمون ساكي يتراجعوا هذه ولينا غي ولا سافا كونفيرمي هذه الساعتين اللي تدون السلواي وكفارو مقارن البناء الوطني دونك انا عرض اون فا فير لا كومباريزون لي بانالاكي تقتن دي ثمون الجزائر ماشي سيدا ماني ظن جدود الجزائريه مازال يطف كواليس يطف ذي الرئيس لكن يلقى غادي يروح غروف دل سيرتي سداوي يعني اكل قال تجرى مثلا كا يقاس سكزوران ديني بغاو جدود الجزائريه لا ترانزيسيون انا مسلي عن تنقيط لا ترانزيسيون مي ذا شو اذا مضيق لا ترانزيسيون اس بوسي كي تمور للجزائر ديال الوقت ديال الشيف ديتا ماجور مازال يطف كواليس لكن يقنوا حرف ثاني تسلويت وميدا مسلي غير في ديتا ماجور السكي قالت راح يرجع غير تمناطع عسكري وتيس سنات ديوارا انا نرجوها في ساعتين دون دي شو ادي فاغ سو مسلاي قال دعنا كي تد مسلاي اما فير ان بتي بيلون دعنا كي مي سوا كون تورس الكمال دقميت فدا تقرا ولا كي تبع عند 22 فرار قال مسلاي في الدرام يقدران بعد ثم غريق خدم وشناي سول كينغ قلنا 20 اوت ديال الجزائر ثمنا في البيلون 5 للموتى مزيد دي عمر دعنا كي تيمي غير اللي استخرون سلواي لا بوليس عبد القادر بوهدبه بوين دو مدقيس خليفه اونيسيا هات واقي كدي قال لا كونسيكونس مزوات الدرام اللي استخرنا سلواي لا بوليس بوين دا سلواي لا بوليس ماينوس استخر ما صحنا استخرون تنزرارا تنغلف نقذلس ميراد سيدي انا كنت مسلاي فلاس كنت نقيض نظني كنت في قون الحرمه ايدنا عرضت مديت بوساكيت كراولاكيا مسا يحيى حمامه زول صباح الخير في زولا سليمان زولا جعفر منوذ زولا في كذا قد اسمه قولون وصحيت افلام ضيق تنميرتي يعطيكم الصحه ما كنسترح فاسي كتم زوج هذه حضرتك في بلاطو مس ترمون مولود زولا مولود زول لك سليمان زول فلاون كليه كلمه فلام ام سيفريد المغاربيه زول فلاون لي ميليتونسي وذاك لا ساكي ريبوبليك بارتو وذاك خدم دي ثيري اسنقر زول فلاون دنقران تنميرتي مولود ما كنسترح اسمس جعفر نيت عمر زول جعفر الزول سليمان الزولين في قونيش الحرمه الحمامات مولود ودي التفارنتي ذوي التاقي يسمح شويت كان كاكاشيني يوساكيني امولي مكازا سليمان السلام غاك تغزيد تودرت والسن يلهان ويا ناس بضض لي مني القبائل 33 ديون العاليه تلميرت جعفر يعطيك الصحه تلميرتي في يعطيك الصحه جعفر مولي مكاز مولا مكاز تلميرت نون يعطيكم الصحه تلميرت مولود تلميرت حمامه تلميرت جعفر هكا انا عرض نفذو تدويل تاكينا دونك اضلك ندير تمليليث صافكس الذي صافكس حضرون تصبوا ما ونت سيرتي تصيتي حضرون لو اف اس لو ار سي دي لو دي اس بوشاشيه كيف انت مثلا سلمت انا واحد نسل كريم لا بروميير فيديو اللي اسم رابط مي انت يعني كتفن يعني سي لوي كي بريزيدي لا سيونس كي اسم رابط تسبيك انت كتفن سانديكا اللي مجايين على سونتي اللي ثمورت نيل الجزائر انا واحد لا فيديو كي تم زواروت لا بروميير فيديو ودنو على الغرب هذا في إطار تنفيذ توصيات الندوة الوطنية لفعالية المجتمع المدني المنعقدة يوم 15 جوان 2019 والتي كانت تتويجا لسلسلة لقاءات ماراثونية انطلقت يوم 18 ماي 2019 وكانت ضرورية لتقريب وجهات النظر ولبناء توافق حول تصور لمشروع مبادرة مساهمة منا في حل الأزمة السياسية التي تعيشها البلاد. هي قناعتنا كفعاليات في المجتمع المدني في ضرورة التواصل مع كل الفواعل المجتمعية للم شمل المبادرين
ولم شمل المبادرات كذلك. وقديم مسلاين نعد الياس مرابط ديف كان الرئيس دونك نوني تابع لا سوسيتي سيفيل سي لا سوسيتي سيفيل يورغانيزين تساعد كي اشو كان تكينا كمارات كاش لي بارتنير بوليتيك كي كوفرن سيرتيت انا واحد وليد يعني كي تاع كريم لا دوزيام فيديو ديما نجمع كيا ودنو على غرو الأحزاب السياسية سواء كان في القطب البديل الديمقراطي أو قوى التغيير، وأيضا مجموعة من الشخصيات الوطنية، وأيضا ديناميكيات من المجتمع المدني التي اجتمعت في 15 جوان. هذا اللقاء هو أظن أنه لقاء مهم جدا تاريخي، وبما أن استطعنا أن نجمع كل هذه القوى كل هذه الأحزاب في طاولة واحدة ونتكلم عن النقاط التي تشاركنا والنقاط التي نختلف عنها شيء إيجابي. أظن الشيء الذي لاحظته في اللقاء في صبيحة هذا اليوم، أرى أن هناك رغبة، هناك إرادة سياسية عند الأحزاب وعند الشخصيات أن تلتقي، لأنها اليوم بعد 6 أشهر من الحراك رأت أن لا خيار لها إلا أن تعمل معا، لأن قوة النظام اليوم تكمن في انقسام النخبة السياسية، تكمن في تقسيم الحراك وتقسيم المجتمع. وأنا جد متفائل اليوم، وممكن أن هذا اللقاء سوف تأتي لقاء وكي لو ريبريزونتون تذكرين الراج اللي تمورني الجزائر جعفر ماد نسل يعني لا كونفيرونس غينيا سو انيسياتيف ديال لا سوسيتي سيفيل على كل حال استقامت لها يا كسميين كما راي كوفرن سيرتيت هذا تشون نشطح الخلافات ذم كيطول الانيسياتيف قال لي تسيتي حضرون تسيتي حضرون كوفرن ود ما ود سيرتيت ام بيطول اكش الانيسياتيف قال لي لا سوسيتي سيفيل ثورة ما تقول ثوالد شو يدنن دا شي خدمن دا الحاجة العالية هذا زنار الزات ويقدم كي ذي ويسين غف ثمليليت إلا دي 15 يونيو 15 جواني يعدان عند فرنسا كرا الحوايج كني يديران شويه يديران الطمع الوجدود نجمع كيض اللي ذا كمل يشبه يا ربي مازال هذه اللي نوسن النظام نكيني غير نخدم شي طح كان كي قلان ولا غيو ويا راسن لاني صقادني غيميا ويجي ماذا قلا وعاود سناري ما نسن فلاسن هذا روين امذون بلا ماذا قلا اسكن سيدي دير اللي قاعد يحضر محسوب السعينان هي الصفا سلارن هي الصفا جبدن تدون امام هنا يساوي واضو عندي يجهد وعندي يجهد الصوتي ثنيويه هذه الدنيا كاكيني يون جاب الله ديون ضس كذي غيمي من المكان يدان ذي من قايد صلاح ولا غفنا يا مزيغ مازال يسوال بلو الى قرا غادي يلي يفكا الزرف وفسينا قام قران العسكر اما كان يعني غورس الزرف يميقرا الغشي الحبس عبد ما كاين كسا غير يسلمان ولو كان كاين شوي كونتر لا بريزيدونسيال ديال الوقت كاع ناتي دومينا كاع ما مس الى فون ديكلاراسيون هادو يعني دام سلي كان مي لو فون جعفر يعني فون دافيك لا ريكومونداسيون برينسيبال سكن اضحوا لي كونفيرونس ناسيونال للجميع تجمعك الحاجه العاليه سورفيا سليمان الحاجه العاليه لو فون ديال الحاجه العاليه خاطر امسلاي ذو ذافو ماشي ذو ذافو اسلمي امسلاي ذي ناس دي فسيان مقرن العسكر ماشي ذويا ساكي ثمور الجزائر لي ميليتير دي فسيان ناقي مقرن العسكر يقطفن الشغال ذي نوثني يقلا قد يلي الهضور زكا ماذا قلا تجمع ثقي قيض قضن وين يعني يدسوفغن مسفهم في الناس ماشي بن صالح ماشي بالدوي ماشي ذوي ذا ولا سيد كانوا الا قاهني دي تصدر يون اندد سمو زكوثن الغاشيه الا قلنا شويه زال يودي تبع مثل اللي زارين ون ما دي تصدر يون ويجيني يخدم شي طوح يعكس شويه الحال هاشا العسكري يزمرن اتسيلي ثبورث وماذا قلا فكند عسان غازكا النظام هذو انا ما فكن ثمزوث ودواس ماشي هني راه غادي يفكن الشارط راه غادي يفكن دا شو يقلق نخدم ذا يدو يناد ذا الشيء كبغى ذا الشيء قلاقا يثمورت الجزائري وكنا تفغز كا ورتفات تلميرت جعفر حمامه اظلي لا سوسيتي سيفيل تنجمع
تسيتي حضرنكم ما حضرنت ساعات هي غاف نو اسماك ني حضرنت يضل زعما ديني تجمعوا يعني تصل الخلافات نجمعنا يضل يمكن واضح كنت ملي تاكي يضل يا هل ترى الحاجه العايده قدام سواز اللي سيوكن خرجوا لي ديفيرجونس بوليتيك اترن كوتي يوكن اخمن لوبجيكتيف سي لو شونجمون نا تعاشوا واحد الدعوه يمكن واضح ملي لا سوسيتي سيفيل في ملي ناكي يلقى اذيرين الحاجه يلهم pour faire face au pouvoir actuel. Le principe de la réunion est estimable. يعني الحاجة اللي هنا كدينا جعفر سملا دوك اللي يكوفر la société civile, les syndicats, les associations. Donc de tous les politiques de tout horizon ذيني الهان. مي ذا شو الشعب ذا شو ذا يتراجعوا ويجاف اياوين اين فغان نيثني اثناقشن اذ مسلين مع لو بوفوار ريال انا نقول ذا شاد السفر نقبل اسكو مثلا une minorité des personnalités qui font un pas par là et un pas par là aille bloquer les revendications du peuple qui va contourner ces revendications. Ça, il faut être vigilant, c'est pas bon. Est-ce que Manuel, ce genre de rencontre, est-ce que c'est un panel بخلاف كريم يونس puisqu'il جمع دوك les divergences politiques اسكيزمنا كدنض لان قاعد لان داخلين تسعنا ريامان la nomination on le nomme comme on veut panel bis on lui donne le nom qu'on veut mais le principal d'achat داوين parce que الجماعه قبلي juste باش هذا مشاورا باش هذا فن الحل دونك ولادي تفيغن سراي يعني انقارو ici à Kavlen, le pouvoir militaire. Une conférence nationale globale. Parmi les dans la continuité de la réunion du 15 juin, donc ils vont respecter les recommandations du 15 juin. Donc il ne faut pas aller au-delà des revendications du peuple. Il faut porter, on attend de tous les politiques d'avoir une décision, des actions à aller porter ces revendications sans modification. Il ne faut pas que d'autres... il ne faut pas laisser d'autres interférences. Et je fais donc, on va dire, signe à des gens qui ont déjà eu, donc, on va dire, des interventions, des compromis avec le pouvoir actuel. Donc il a قدم سفهام دايني ديالنا الشعب ولاش ابارتي غادي يفرير دايني ديالنا ولاش ابارتي يديسيدين وحدس ولاش وينا اي سادين دا شو يبغى نتا داين يبغى الشعب ايا الدين والشعب لو غران تيتر سي مدنيه ماشي عسكريه سي لو غران تيتر سيباراسيون دي بوفوار سي سا اي سي با اوتر شوز مولود يمكن ولا داك الشيء اللي تقضي لا سوسيتي سيفيل تردني بارابور لوين عدن ديجا تاع لا بريمير رونكونتر يا يو دو كورون si vous voulez. Il y a le Coran qui est les présidentielles ذومثا. Le plus tôt possible, l'enouïda qui est la constituante. Il y avait un terrain favori, يعني يخمد التيران يبا ما هويش باش كاين الغاشيه ديالوغين يروح كريم يونس اكد بن صالح ils ont récupéré il y avait le timing si vous voulez parce que الغاشيه بضن كرا الوقت كني فهمت مسالت اش مقرر الديالوغ داش ديالوغين اكو دار الديالوغين يساد باش هذا خمني كونتر ريفوليسيون يساد البانيل دو كريم يونس ثلاث سنين ثقي ديو سنه كايضلي داين الصفراح داين الهان خاطر ils essaient maintenant de trouver un consensus vers la constituante d'y aller au présidentiel le plus tôt possible. Exactement. C'est un jumelage. L'élection présidentielle est une transition. En même temps, c'est une constituante, c'est un processus constituant. On aura la présidentielle, en même temps, on fait la constituante en parallèle avec les élections législatives anticipées. مثل في الحاجة قوينا كيطرنا كيقول لي إلا قد نهضر في لي بارتي بوليتيك خاطر مدينا وين لو جيني تنحاو كاع
Ici, tout, en fait, il y a les partis politiques, les syndicats, les associations, les organisations nationales, tout est discrédité. Donc, les étudiants, les intellectuels. Mais on va s'écarter des associations satellites, bien entendu, l'État. Où il y a le GA, le GL, le NGA, et tout. Mais il y a où il y a sur le terrain. Et ils sont exclus. La relation avec le dans la démarche. Nous regrouper les étudiants, les intellectuels, avec une charte nationale. La charte la traduction des slogans de l'État, les slogans de gouvernement. Il n'y a pas une carte partisane. Les partis politiques, la carte c'est des ambitions politiques. Même dans les personnalités politiques, يتوالي هذه يروح هذه يغير بزاف برزيدان باش يقدين وتسيدي غير هذيك وناث هذه يقول نجمعونا يساعد على الحاجه ان كانت تبريباري الحاجه نظن كنت دي قرارها مي اشاك فوا غادي تفتكر كاس واذا نشتاقي كنت تاعكوير باش كنا نروح رويني لها باش نبنوا ثمورتنا خاطر ثورة ما هويه اوني كونديسيوني سي لو فيفر انصامبل اي دون لا ديفيرسيتي اكن يبغوا الا الحال لكن يبغون ثورة سي ان ديستان كومان إذا قدر كيساكي لي كورال بوليتيك يهدف ليست الوقت يظل ولا سيتي غير يسمعون وإذا كدي يهضرنا في الشغل كي اباري ميقدران وين سميس لا رونكونترني اش قرن غير المازافرون اوركو مازافرون يحضروا قبل يضروا في جراوله دونك كل شيء تفاص مازافرون سمح لي نسين الا هم جوارون 2014 الا ويستيرون 2016 مي فوالا وإذا كنيو كضران ما هو كاسيدي من الضران دو قفير ثجراولا سمح لي كوموندو سيني ديال 2014 كان تبيعنا كيف فاسمورت خاطر حضرات تشوف كي تقول حضرات دينا نشاط يسيد فانون 2014 كنت تطبق هذا تيات ونتصور ثورة كون زمرا نخدم ان كونسونسيس ثورة لي جون ثورة كيقرا تصور على لي انتيليكتويل لي ستوديون لي بيرسوناليتي بوليتيك ما تدخل ان دوزيام بانيل une instance de négociation, de conciliation et de refondation nationale. Pas خاطر ثورة ما هو يوم نبض دار خلال الوقات إلا كان مقول ثورة ليطا ماجور كان حاغورس وإذا كي جاي سنين ان كومونيكي اون شارت ناسيونال رحنا غورس دي نيغوسياسيون نخدم لي نيغوسياسيون بور الباساسيون دي بوفوار امشي نبنو ثمورت اونسومبل خاطر اوني كونتران الساقي نروح كيف كيف يونسايون الديستان كومان سي ان ديستان كومان سي لا ديفيرسيتي الغاشينا في دكوفريد الجيش الشعب خوا الا نوذا كي يقارن عربي قبايلي خوا دونك الا قدر دو ترادوير واذا كي سانا كي سور ان شارتيتيك اتي لي جوري دي كوميم طون افيد نترادوي سو فورم ذا تفتر افيد ناوي واذا كي لان كل لي بارتي بوليتيك ديس لي بيرسوناليتي هذا السنين اساس كان هذه ريت سوبر ما هو la charte تساوي une valeur suprême, c'est une convention qui نخدم نظام دي امريكان ديال الشيلي وكندا كي خدمنا خاطر ثوري يكون ما يلا دنبيا راه ما هو ياك ودن كيسارا كي قارنا كني لو بور سي لا ريفوليسيون قد نكسارا يرقي لو بور دنكسا اوذي ودنكس اوذي سكنا سمي سي تيغراولاكي وامزون ور نخدم راه خاطر نروح ثوري كاليوم سي فيزيولوجي انا ولا لا غير دي زيديولوجي سليمان ما فهمتش لك il faut passer à l'action il faut passer à l'action c'est-à-dire نشوفها quelque chose de concret une charte صحيت une charte après مثلا لا شارتاكي une instance ثوري كيكون يقدر عنا نلحو خاطر يقرا التايمينغ يسد البانيلاكي الى ريكوبيري النار يبان كريم يونس مولود تاسيتي غونزان قال لنا كان هذا قال يتفقن كاين ثورة ما هو ياك نكادو غير ما هو ياك لا ستركتور امشي مورثنا يا دو ستركتور ثلا لا ستركتور سي الحياه المخابرات الدي اس اس اللي اسم زيك ثلا ستركتور سي الحياه لي طاماجور الجزائر لي طاماجور كاي نثني تطافن لي انستيتيسيون دو ليتا شو تطافن لي انستيتيسيون دو ليتا لا كونستيتيسيون غير ما نقدروا كنفذ لا كونستيتيسيون كاين خاطي خاطر ملي نفذ لا كونستيتيسيون انا رزقك تروحك ذي مورسولن لي انستيتيسيون سوا ليجيسلاتيف الجوريديك كل يوم ديوغار سوا زاليس هذو لي كوليكتيفيتي تيريتوريال ام لي ولايه لي والي اذا نتسميس لي الدائره كل يوم ديوغار سوا زاليس
وكاع تسمى مالي نفد لا كونستيتيسيون اقرا نرزا ديجا الحاجه ما هو ياك هو تيفديني قالك لا كونستيتيسيون ثورة نكوني لا كونستيتيسيون اللي كيسمح لي قالك تيفديو سي لواي جديده ديال سي الشعب خاطي مثلا قرا سليمان سي لا شارتاكي لا شارتاكي ما هو ياك برد النجمه يسهل الا وفريد نقار لوا تيخمم لا شارتاكي لي زيتيديون وإذا كان ماشي لي زيتيديون دون سكالامو تو فاي كيشكلوك ويض يعني خاطي ماشي وإذا كان النظام هذا الندم يلي لا سيسن لي بارتي بوليتيك نزار شو تحويسن يرنو سليمان ماشي ديكسكلوزيون باسكو اسمح لي كاين يتقرا ديال الشرطه اسمح لي تجمعوك لي ديفيرجونس بوليتيك توت لي كورون هاد نوغال مي لي كورالين لي بتيت كورالين لي بارتيزان لا شارت بوليتيك لا شارت كي قرايتيك هاد لي سلوغون ما يديني ثوري مدنيه ليس عسكريه اتيد نترادوي ادي روح كونستيتيسيونيست يديني شو معنى مدنيه ماشي عسكريه تي ماركي ما ديني ثوري الشعب الجيش والشعب خوا اتيد نماركي ذا شوت ما ديني ثوري قبيل وعربي خوا ثيد دنماركي ثيد ادن سوفا تفتر ما ادن ثوريكا كليتو البلاد ديال السراقين ثيد نزار ذا شوت اي غروا قام ثوريكا وين يضرنا كاد يعني ثدنوا على غرسانو كي يضرنا كي الدراما كي يضرنا كي لي ريسبونسابيلتي فاين خاطر ذولا من لي سيناتور ما ادنا ولي سيناتور لي ديبيوتي سمحي كان لي سيناتور سمحي كان ان بوين ذاك خاطر ذولا ما إلا نفل كمرا كان يشطبوا الكلام ما إلا نفلوا الجزائر والزكا سا سرا ان كونكور دو كومبيتونس سا سرا ان كونكور بنات ماشي وذاك دي تسن كان كي دي وارسين نغاز تفكين 40 مليون هذه فوتين هذه يسلحوا قلنا خطر سمحي كان خطر ادوار كان تكتينيك الدنيا في تكتينيك الدنيا كان لا اس ام اكد داير راسهم مش سلحين اللي مش سلحين تورا سي لي تابروفونسي الدوله العميقه طفن لا سوسيتي سيفيل دويل عاي طفن الشكاره طفن سيدري دويل عاي دونك الا كان يلزم دويل عاي اش صدر باسكو ثاني مولودي اللي تنقيت النظام دونك من دقار ما نروح على لا ترانزيسيون انرز لي انستيتيسيون اول كان نرز لي انستيتيسيون خاطي نكوني ما نروح على لا كونستيتيسيون ان نبدل الاثنين تسوقات من فاروزين يكون يتسبوا نبدل خاطي كاين فما شوف غير باسكو وكذا دي تحسيسن peut-être ils n'ont pas la même compréhension باسكو نكوني انرز السلطه تروح مي لي انستيتيسيون اتقيمت لي انستيتيسيون لانت ابري سي لو فونكسيونمون ميم دي شي كوي ماشي حمام مع لي انستيتيسيون شو تقصدون ياكل المؤسسات البارلمون اللي جيتي دوسيت سي المؤسسه العسكريه تروح تفهم كنيس ادو غادا القضاء هذه تستقل في روحها كينا ومن بعد نغاره لي زانستيتيسيون وي خلوك شويه الشونتي كي كي قال من الشونتي كي غادي يخلوك لو فيتور بريزيدون لا ريبوبليك non c'est pas le futur c'est en allant à une assemblée constituante oui, donc on commence la transition comme ça. Parce que les présidentielles, le président a des les institutions, il va protéger la constitution, et le système il va se régénérer d'une manière, voilà, qu'on le veuille ou pas. Mais maintenant à la transition, une assemblée constituante, donc on va les partis politiques, il y a un projet politique de séparation de pouvoir, de transition. Donc on va faire une assemblée qui va se consacrer pour écrire la nouvelle constitution, au moins une constitution de départ, à démarquer les prérogatives du président. Comme ça, il ne protégera pas, il ne laisse pas le pouvoir se régénérer. On va à l'organisation des commissions pour les élections. Et il faut aussi les lois qui protègent, parce que certaines lois qui sont touchées en 2016 pour protéger les corrupteurs et encourager la corruption. Donc, le président, il ne pourra pas, mais la présidentielle, le président. Juste une petite chose aussi pour les étudiants. Les étudiants, oui, ils ont porté au bout du souffle cette révolution. On les salue, mais tout seuls, sans les partis qui ont milité depuis X temps, il ne faut pas les marginaliser aussi. C'est tout un ensemble. Non, je ne te contrarie pas. Donc, c'est mon idée. La décontation. La partie politique, c'est un projet. Après, il y a des institutions de fortes, qui défendent. Oui, moi je ne fais pas d'idée de discréditer la période de la réforme. L'un des partis. جعفر كي تفضل كيف مسالتك مولود
إنك سيدين مثلا خمنا لا الشرطة حمام ثلاثة أول سواز دونك شنو ديز فيديو كان ترجع ويا السيفل دي غادي يحل حمام مثلا لي انستيتيسيون يفو ريفوندي لي انستيتيسيون ماشي تروزي يفو لي ريفوندي قروي العسكر كتشي يمكن تولد تنقيضنا كاع لا الشرطة كما ديك هو تيخدمون لي انستيتيسيون او يخمنا كل شونتيه كل ورشه كل قنصار ديال الغاري مدنو غال لان يعدني ظلي ولا شكون مسلايا كيني وديوف راه التسويعه تاع كيني ونجمان سي تا ويكلو جعفر ويكلو خاطر بون لا نوديه لا نودي مسلاينا كاينين شي طوح والتسويعه تاع كين ودفان ثلاث فرانين يعني وكنت دمضيقه مزوارونا ذا شوي قلنا ثمورتنا ثمورت الجزائري وكنا نصغر الزاد ولكن هذه يعني تسيد نسنسر ديال القيود بوكين يشكونطون في الناس سي التهياني تسرتي سي اون ترانزيسيون بوليتيك الى ترانزيسيون يكويس العسكر جا تجي شرات خدمه شرا يبغوا وجدود ماشي كان كيبغوا يبغى كويا قاعدين يوجي ولكن دولا قرار اثقفلن دولا قرار اثقفلن ماشي من ديس ندير اللي بغينا زكا موحد فرانين ذا هو النسني قاعدان وهيرسن ودي تفغار وجديد راه يخدمن اين الهان يثموت الجزائر ذي المحال ادي فغو ما يذاي ما كرايكي لا افسيان كيني تسكين دي السرتيث تسكين ذي الراي تمورت نثني غنبدا قنسن تاع سستليسا هذا غالنا لي خمنسن ودنا باللي العسكر كوبا كان مي افسيان كي مقران دويدي خسران دويدي خسارن تموت هذا غالنا الشغل نسن تفضلت تنقيت فرانين جعفر ميدي تقرا تقوني تموت الجزائر فرانين ولا شوف انت اللي دثيحو شويه جملين تيد على كونستيتيون دونك البريزيدون الجديد اللي يخم ان موندا بريزيدونسيال مي كونستيتيون ابري كما كوراين وزان اسكي صحا شويه كين في شويه تكوني كان كيني يدار في اللاس سليمان تمثل تقد فرانين ديوث نتا غشت يدي تغني وذابو الصباح ثان ديت يا اللوان ديال المضيق نوثني كان يعني كهضرن ذي كوفريد ذي مليون الغاشي ذي من الماذن ذي مجايين ديال الصنف لا سوسيتي تمورت دهضرنا راه في الفرانين لا تاكيد تنقاروث مره ني غاكتيد وسني عدان ولا قرايونا ديايس غادي هذه يزل غال الشغال غون بويضاره الساكين في فراتينس هذه مسلاي وغرف هذه مسلاي نويكي يتمسلاين سيسم بغرف ذي مقارنة العسكر ذينا إلا قدت لي ثاني ثقيل ترانزيسيون ذوي ذاك يلين هذه لا ترانزيسيون ماشي ذوي ذا يلين زكا غادي تسكين دي فرانين ولكن يعني ذيك سكوينات كيران الطمع كيران الشك ذنوثني غير يسيولن اي بور لا كونستيتيونت ذنوثني راه يسيولن يوبدل لا كونستيتيسيون خاطر لا كونستيتيسيون كاين تورا تمول الجزائر كاين استيما ذي جو مونجاج شوي ريسبونسابل كاين دقه ومن غرايس ويث ضمينا صلاح سمحي لي مره انك يفوتي في الشعب من دوتاكي انك من دوتاكي في تسغنين الشعب اسكو يفوتي في الشعب ذي الكتاب شوي كان لو يفوتي خدمت تقوا سميت الفرادي 62 خدمت تيربوا ثربعه 62 قلنا ميت خدمن قلنا ذي الزقان السينما السينغار ذا كيني يسد وينا يصدخر وكذود وميناكيا ماشي ذي في السيني تصدخرن بوتفليقه ذا كذود ذي تصدخرن يعاود شحال تكلت يسوفار ذي من داوت اكن يعني صبحا يخدم يتزد الصحام يتبدل اللبسه يتميت من داوتني اكن راز كيارت ذا اللبسه ولا شي كانت كمات نهضرك يعني في الفرانين نتدوم ذي كوفريد وذابو ما فهمك ماشي كيف راني دي توني تاكيو المحال ما دروثني تيبغى تخدم من الشيش وتخدم نارا يذود غير مضبرا ماشي تبقى غير مضبرا خاطر شي مضبرا دونك لا سوليسيون جعفر سي لا ترانزيسيون توني سي لا ترانزيسيون ثاني فوالا اون ترانزيسيون بوليتيك راه يروح اما فوس كواس اما باسكو اسمح لي لا سوسيتي سيفيل قول جمعنا 15 جوان شفيها في كان دو كومونيكي لان كونطار 6 موا اون اني وين نث لا سوسيتي سيفيل تبروبوزي 15 جوان لا نتص بوذ تاع نث مسال بوذ تاع ذينا نسند الشغل نسن غرانا ياكي ولا شحال الوقت الشهر 10 3 وقورن زرانا ماشي قلا قد افغن
ايوا كنا دفعنا افيك ان ترانزيسيون راه يروح انا تسقم لشغل تمورت خاطر ساكي ما واحد دارت فرانينا كاع نتوالي لي والدي لي ولايه 48 ولايه سي دي بارتي بوليتيك ليطا تبعا خدمن المنداد يفسينا كي مقرانا يقصد بيران غا ثمت الجزائر ما نقيم دي الشغل كي ونتفغر وين ديك لي مام لوا لو مام فيشي الكتورال فهمتي سي سا تنمير روح عمول شوف راه كاين هنا ثورة فينا ثاني كاين في لي انستيتيسيون زيكني ثورة كان ليطا ماجور تيالاس لا كونستيتيسيون قارن شفت تيالاني يسك قارن ثورة ما الى لا كونستيتيسيون تروح لي انستيتيسيون دو ليطا لو كنا نقرا لي انستيتيسيون دو ليطا نفارس تنارس هذا لنا ميري قد تنبدل اون ريفونداسيون يورا اون ريفونداسيون خاطر ساز كثورة كاع كي قارنا كي يورا ان انترميديار اونتر لا كونستيتيونت اك لي بريزيدونسيال سي دو فير ليجيسلاتيف اونتيسيبي اسكو ما تقن تقنط ولاش ديك صغبه نكون ما يلا تلها تلحولي ديك قرا ما الا في لا شارت سوبرا كونستيتيسيونيل لا شارت كي نا نخدم اون كونستيتيسيون دو ترون اسمحي لا ما فهمت اسمحي لا غادي شويه خاطر تنقي طاكي تفراني نسلوتين بريزيدونسيال افيك اون كونستيتيونت اشحال دوريني سوا مكيزد كنت فاهم انا مكيزد سيتادير ثورة انا على صوب لا كونستيتيونت انا ماشي خاطر او ليو لا تيري ديريكتومون لا كونستيتيونت نزوار سي لا كونستيتيون مي خمس البريزون بوبليكان مي يسدو سور لو تيران خاطر سور لو تيران دون لا براتيك كيقرا لي قاتير اون شارت نخدم كونستيتيسيون دو ريفونداسيون دو ترانزيسيون اريك دون كذوينا يقارن بور اغفري كيلا نيضلي دي الشغل كي يقارن ويذا كي لا نتورا ذاك كان دي كنجموا كي ماشي دا غفل مي ويذا كي ولاش تقولنا كنجموا كي ادفكن لا كونديداتور نسن ام كي راه تخدمن mais il تقبلن باللي كتخمم لا كونستيتيون دونك ils vont signer une charte si tu veux ils vont signer une charte quoi تخدمني كونستيتيون بارتي بوليتيك اللي يكون على كونستيتيون سي ان دونجي تموت انت داك عيناني لي بارتي بوليتيك وي مي وذا كي قرنا كي ثوريكا باسكو شاد نقر ثوريكا باسكو لا كونستيتيون سي ريفون ديال التسود سليمان ترى لا كونستيتيون ثوريكا نقر ثوريكا الى الشغل يتواخدم لا سين لي شغل تسواخدم لا شارت كي اير دارون ديك ماشي كان لي زيتيديون هذه تشابوتين لي زيتيديون سورتو افيك لي سانديكاليست يا صالحي يا ولا فهم رابطي وذاك يعني سي لي كاليبر واش يتقرا لا تياون ديالنا كتسمحي لا تياون ولد نو انا مولد يا مادنا سليمان فو با كون سوا ماشي ديك لي بيرسوناليتي ناسيونال ماشي اسمحي كان كمري قد تتفهمها هذين لي زيتيديون هذين ديك سي لي انتيليكتوال لي بيرسوناليتي ناسيونال ثلاثه خاطر لي بارتي بوليتيك قرا سان تحزن ما نسن ليديولوجي الناس وركو الشغل كي يرنو داين يسهل لنا فاش يتقرا ثورا كان داشو فاش يسهل دو ترادوير لي سلوغون لا ريفوليسيون داير لانه داخل ديما قلت كي تكتينك مولود انا سمحي كي تكتيك لحد وهي بروشين فيديو كندخل خاطر اي وقت يتشافيا راه مش نروح نكون سعد اروح مولود اسمك كريم نروح نولي لا تروازيام فيديو نورمالمون غادي تغاد بوشاشير اللي حضر يعني كي يفكد الرئيس نروح نسي ودنوا يغور مبادرة جيدة وإيجابية من المجتمع المدني اللي جمع كل الأحزاب السياسية الإخوة اللي اجتمعوا تجويليا وكذلك البديل الديمقراطي وشخصيات يجمعهم للتفكير في القيام بمبادرة مشتركة وتقريب وجهات النظر بين كل الأحزاب السياسية الهدف منها هو الالتزام بمطالب الشعب الجزائري والحراك والذهاب إلى ديمقراطية حقيقية. مايل الماضي وتعاطينا معها بالصورة التالية. أنا سألت صاحب الفكرة التي طرحها قلت له هل الانتخابات القادمة تكون انتخابات تعددية أم واحدية؟ هل يكون مترشح للانتخابات الرئاسية هو شخصا واحدا أم مجموعة من الأشخاص؟ قال لك مجموعة من الأشخاص، من أراد أن يترشح ذلك حقه الدستوري. قلت له عندئذ تسقط فكرة هذه الفكرة. لماذا؟ لما يكون عندك أكثر من مترشح يمكن لمترشح ما أن يتبنى فكرة العهدة التأسيسية وأن يجمع التأييد حول هذا البرنامج. إذا فاز بالانتخابات له أن يمضي في العهدة التأسيسية، لكن إذا فاز غيره الذي لا يتبنى فكرة العهدة التأسيسية ويتبنى مثلا تعديل الدستور الواسع، هل يلزم
بأن يتخلى عن برنامجه الذي انتخبه الشعب ويتبنى برنامج الشخص الذي رفضه الشعب، أما يطبق برنامجه الذي صوت عليه الشعب. وقياد لاريو يبوذي تيكين حمامة نسيز دي بوشاشي إفكاد رئيس جاب الله إفكاد في العهدة التأسيسية في الخطة الجملة. وي بوشاشي لا شو دينا دونك زايني دنا يركلي ترحب سليدي يجي يخدمن la société civile, les syndicats, les associations, ils ont fait appel, donc ils pouvaient répartir, nous sommes de mais jusqu'à maintenant, il n'y a pas pour discuter une vision de sortie de crise. Après, le deuxième, Djabala, donc il voit, je pense qu'il voit mal l'idée de la transition où il ne l'admet pas du tout. Il verra un président Adiali ou président Adiali où il a نحترم son programme. Le chab شو دقار يتنحاو كاع que ça veut dire. Que ça veut dire, le Chab, il a mis de côté même les partis, donc on n'a pas besoin de projets de partis de X ou de Y. On a besoin d'aller. C'est vrai, les forces des politiques, elles doivent se réunir, elles doivent s'unir, elles doivent faire force avec les étudiants qui portent au bout du souffle cette révolution. Ils vont donner, mais en écartant leur programme. Ce n'est pas leur programme qu'on est en train de discuter. On est en train de discuter un projet du peuple. Le projet du peuple, il commence à s'yitnahaouga. Le deuxième mot, Madaniya, Machi Askaria, on va un programme dans l'Askar. Un parti X, Y, Z, Adini, d'un parti ou de programme. On n'est pas dans le choix des programmes. On est dans le choix des programmes des partis. الناريو ينسينا امشي قلاق نساعديت سوي تاكينا الشعب يتنادي une vision déçue pour aller à un état civil. Et un état civil n'est jamais réalisable sans transition, sans négociation avec le pouvoir réel en place. Ça a été négocié dans le monde entier, les séparations du pouvoir. C'est avec l'état-major de l'armée, à la tête Gaïd Salah, c'est avec eux qu'on va négocier leur départ. Mais إذا نقطع كاع حمام تقال كل الأرمية وغتعنى تمسات لو ديالوغ كاع اللي غير الشعب شحال اللي قال يتقايد صراحه بالك السكتي ديني ميم دي وهران لو ديالوغ غير الشعب الشعب اللي est en train de revendiquer ادي قار داشو قحداج كيقار اطروحهم ياك اطروحهم ياك donc je vois un parti ديالين في بارتي النظام ديالين كيني سادير البروجي نينو بريزيدون يفان نروح لي بريزيدونسيال وما بريزيدون ني غيروح عند البروغرام نينس اي الحول je vais lui dire le parti Yegi il veut contrarier la volonté du peuple d'Ifron le 22. Donc aucun parti, je le dis, je l'assume, aucun parti n'a le droit de contrarier la volonté du peuple. Le peuple qui un état civil, Madaniya Machi Askaria. Donc cela n'est possible qu'avec une transition démocratique, une négociation avec le pouvoir réel. Après cette négociation, il est temps qu'on identifie des gens, des politiques. Ils doivent être, donc, les politiques et les partis, ils doivent être à la hauteur de prendre ces revendications au plus haut et négocier le départ de ce pouvoir qui a écrasé ce peuple, qui l'a marginalisé, qui l'a pillé, il l'a trahi, il a tout fait. Donc, moi, je ne suis pas d'accord avec un parti Adinin, Dawel Nagayadin, Dawel le peuple Ayadin. Les partis ont proposé les partis qui sont crédibles. Il y en a des partis qui sont crédibles, il y en a qui sont victimes aussi même de ce pouvoir. Donc, on ne va pas mettre le tout dans le même sac. Mais on ne met pas tout le monde dans le même sac. J'en suis consciente et je sais ce que je suis en train d'avancer. Mais
Personnellement, je n'accepte pas qu'on contrarie la volonté du peuple et les raisons et ses revendications pour lesquelles il sort chaque vendredi par millions. Ils ne sortent pas pour jouer, pour faire des balades, ils sortent pour revendiquer, pour dire haut et fort, stop à ce pouvoir, on n'en veut plus, on veut une transition, on veut passer à autre chose. En respectant les institutions, on respecte aussi l'institution militaire, mais il est temps que cette institution aussi comment dirais-je, le commandement militaire, il est censé maintenant de se retourner parce que stop à ces manipulations qui ne donnent rien au panel qu'il est en train de mettre. Il essaye donc de monter et d'approprier, parce qu'il n'a jamais le Hirak, il veut approprier le Hirak. Le peuple ne lui donnera pas cette chance. Jafar, la transition. Il est impératif d'aller vers la transition. تقولي حمامات ناد نكوني نفكر رئيس نك شوي كونتر ويكو فريق فغانا ذلك بن موجا ودني الفيتور بريزيدو قادي هذه شو بروغرام كيفاش تمسك لا ترانزيسيون ثورا ذي الوقت دا مسلاي توقت في الانستيتيوشن ميليتير قضيه مفاوضات دي نيغوسياسيون ديريكت سور لو ديبار على كازا فهم كيفاش لا ترانزيسيون سور كل ميكانيزم دو تكوني تسكن العظيم شو الاساسيس شو التركيز يليس دوغال غايون مسلاي ماشي دين دنا ثما داعي وذا تيمرنا دارنا شويط على حساب يخوفر نتسرتي يلان الساقيتي نسند قلنا سلعزن ست سلقدان ست قدشنت فران ديال وجدود ذي جين نزرين يون ديسن لان أربعة خمسة يخوفر كني ودسينا راك كاين شيون نسن بلي بوين دايا نبغى ندخل منايا دان كان دافوذ يوجدود عاون نسويني قلان يري فاسن نسن سوالن اروين غيك سوال وجدود لا ترانزيسيون ثاني ثاقينا ثما كذا ترانزيسيون ديمقراطيك تاقي غايدني اتفراث ذافو سيسمي سينا كم قران العسكر يا راسن قايد صلاح انت لابد ديني خطير دي قار خطير ماذا سيادي يغالو قارويس ذي الحيض لعبن في الوقت لعبن يفكرة تمثالي قلان يزن ديوسان ذي الفراني خدمن سوا كنن وانا فشلن اموسويا كيني بوجدود وفيغنا روين الهان غاسا نرنو نعاك فكرتنا عدان جوستومون سقسي ذاك السوا قول تقضي ريوت نقيت نظن السوا قول تورا جوستومون خير السوا قول اشو راينا ذاك يكرفون اشو هنا دار بيسك ولكن ماذا قال دان كوتي اون فا اكومباني لو بوبل شو راه الشده على القوريه كينيا السوا قولنا الشعبي ديفون ذي رمضان ديفون سداو تصدارين الحامو 40 50 صدار مازالوا دارينات اشو زريض ثعار ثنوميه ما سكسيونين النوم تشرح تسكو الحاجه يا انا تصطاس نزرا ودتسريحنا راه كان كالسهله ذي فين يتسورر نغف في الاوان في الوقت وكنا دربحنا الوقت عارضا ما شفا تزوارني انغلفني القرايه يبغى غادي يسرح يساولي السداويين قفلن وقبل لوان لي فاكونس اندرت واليم في خيذا سنسن تيمور ذا سنسن دوماين ترى غاسن نستوى قول ولا شاكويا هذا النصوص كواس إلي لانت تجراولي وين يقيم من 3 سنين 10 سنين 15 سنه وغال انتر ميفرانت صغيمت غير الطابله صوم شوا اموسويا كيني اما كذا اموسو كذود يسوثور ديك السيانه كيمقان اضرو حنا ما كدقاريه دي سجل لنا حمامه يتنحاو كاع وحمل غاتي دينا هكا كيني الا غاتي دنينا ساكيني اضرو حنا مره نوثني ذوا كي سيول بوجدود قرد ماشي هنا راه دينين داكشي كي لاقا نخدم تسيلي الكالندري هذه لي من مي راه جن تيسورا يوجدود ذينا مثلا ثناجي ثقي ثما يدايت ان ترانزيسيون ديموكراتيك اثني ديوغالو مسلاي لن يركزن لا ترانزيسيون كتجعفر كي ادو لا ترانزيسيون كي ادو لا ترانزيسيون سور كال باز شحال تصدق انا عامين ناس كوا 6 وكور 8 وكور متفق باسكو القطاع كيسمح لي القطاع كي تاجي قانتورا لا فيبليس لا سوسيتي سيفيل لي بارتي بوليتيك يجي ساكن البوفوار اللي اون ايتا دو فورس سي دو كينار وجنا خلافات مسؤولي وكنا مسفاهمين فينو مسلي في كتقارض لي ثمن اللي تقاد لي غا هذا تلها ايوا كنا نسبق بلي كلش الخلافات ايا تيان انو حكا دوكا كي الخلافات تسواع ثاقينيا وبيداك في دنا هضار تورا ولاش جالسنا تسواع ثاقين داند
ذو مسو اما يذاي ذو مسو ياكين كوكذود ولكن كنا ولا قراني وين يخرزنو يزكورازا تيوغا سليمان إوا كنا دنيني غازكا غادي لي تفرانين اللي يمكن مازالون بويضارا على لا ترونزيسيون كي في كتسوغو وكذود لا خايله قادر يروح يون سلا عقل اسمي سادفو إلا عفا في الاوان في الوقت قراص اثنا الحار صغير اموسويا كيني لما هذا دوغان سي خامس نتا خطير فرق لا غاسكيني ذي لحد 28 ذاك ديال الغربه وماشي تمثلة الحساب يعدل الجمعة 27 سندير الليل ومازال جرى كبوسان دوغان كل غاشا الخدمة دوغان من المدنة للقراية دوغان 30 مليون ني دوغان ازكن ديك بردان واد سيولن إفسيانا كيم قراني وكنا تجنا مقيادة كي الحكم تجنيو السيفيل هذا النتيجة سيلينا نعرفوا فغارة دعيوذو سي ليتا سيفيل با ليتا ميليتير إي لا ترانزيسيون أسليمان إيمان تاكي إذ دوا راه يروح لنا بريغا لا كونستيتيونت راه يخدمنا تاكي يوقاد يتوذافو خاطر ماشي دي الفايدة نسن ماشي كوينات كزامول نسن ماشي كواين يتخممن يقلا هذا فو جوت الجهه تيكميش 40 مليون يقدود 40 مليون فغانا يا كينيا فغان ثو قدود فغان ثاني يتم ترانزيسيون ديموكراتيك فغان ان كونستيتيون تالتي خدمن يمقران الزرفان الطباء لي زيتيديون ديال توت لي كوش دو لا سوسيتي الجيريان مره لي كوش سوسيال دو لا سوسيتي الجيريان بغينا نعدل دقيقه باسكو نعدل البانيل باسكو يديه معايا وقت كريم راه عندنا ويا لا بروشين فيديو ايوا كنعدل دقيقه كاين باسكو يديه معايا الوقت نعدل برا البانيل مسلي غير كريم يونس روح عندنا ويا لا بروشين فيديو كريم Aujourd'hui, le FFS est présent avec une délégation à la rencontre de concertation et de dialogue avec la société, avec la dynamique de la société civile. Bien sûr, la présence du FFS, c'est une preuve que le FFS plaide pour le pouvoir, plutôt pour le dialogue, pour la concertation, pour sortir de la crise multidimensionnelle que vit le pays. Bien sûr, le FFS a initié à plusieurs reprises des initiatives de sortie de crise, telles que la dernière, qui a été le pacte qui a été signé conjointement avec les partis politiques de l'alternative démocratique. Aujourd'hui, on a vu des appels comment dirais-je, au jumelage des initiatives. Ça sera peut-être exposé au niveau de notre pacte et on va discuter, on va voir la possibilité de voir cette في هذا اللقاء بدعوة من منظمة المجتمع المدني. هدفنا هو نصرة الحراك الشعبي، نصرة الثورة الباهرة التي يقوم بها الشعب الجزائري. بعد 6 أشهر لابد أن يجني الشعب الجزائري ثمرة هذا الجهد المتواصل. الشعب الجزائري في كل الولايات، في كل الفئات، خاصة الطلبة، الجالية الجزائرية في الخارج، كل الفئات العمرية، من أجل تحقيق السيادة. هذه السيادة إعادة الكلمة للشعب. القرارات اللي نجدها في الجزائر العاصمة نجدها في تندوف، نجدها في تيزي وزو، نجدها في تلمسان، ونجدها في الطارق، نجدها في قالمة، في كل الولايات. وهذا التصميم، هذا الإصرار رغم محاولات إفشال الحراك، لكن الشعب الجزائري مصمم هذه المرة على تحقيق الغاية المنشودة. ووجودنا هنا باسم الجبهة الإسلامية للإنقاذ هو من أجل إيصال الكلمة، من أجل المساهمة في إيجاد الحل السياسي والتنبيه على مناورات النظام. إطلاق سراح المساجين السياسيين منذ التسعينيات، إطلاق سراح المساجين المعتقلين في العراق، مساجين الرأي، الصحفيين، كل من له رأي. لا بد أن لا يبقى أي سجين سياسي أو سجين جزائري.
وقيل لاريو مزوارو يمثل لو اف اف اس وقيل يمثل لو كفر لو فيس نادو كي ولي تكني لي ملي ثاقيا يعني لا سوسيتي سيفيل فغات انا عدات نقيت نظن مسمح لي نقيت كي البانيل مولود البانيل دو كريم يونس قمي تيانستوري البوفوار مدينيه اسقسينو اسك كريم يونس il a été mandaté par le pouvoir وكيف يسدو ثورة بوفريت وكيف غا أزرع جاوب كان جوست رابيد ممكن باسكو ثاني يدهم ثورة قرا مزوارو وني دهر لا فاس يهضر في الباك دو لالتيرناتيف ديموكراتيك دونك كتزرد بلي كان سي ثمن النظام اللي تبريبارني الحاجه وي لانه ذاك النظام كاد يهضر عندها سان دوطر بيرسبكتيف اور كو ما رد نقرا كاين ثورة دانسيستا في الشارطه كي دنيا ماشي كو لي زيتيديون يورا دي زانتيليكتوال لي بيرسوناليتي ناسيونال ذاك نوتر هذا نجمان يمام يقرا لي سانديكا لا نوي ذاك امدياد ندم لا تونيزي انو بين البروجي ني البوبل سي لو جي تي تي وذاك لي ترافايور دونك نكوني الى قيونا ديال البروجي كي ابر لي بيرسوناليتي بوليتيك نتكرر اون انستونس دو نيغوسياسيون بور باساسيون دو بوفوار دو كونسيلياسيون et de refondation nationale. Avant l'état major, une audience, il est demandé une audience. Parce que nous avons تمثلت لا جيوبوليتيك خاطر لا تمثل ثوري كيكون نقار كثوري كنروح تكنيس العضيد الصح اللي ثني قارن خاص افيك هذيك الشما ديال البانيل دو كريم يونس انا شم ديال البانيل هذيك الشما ديال البانيل كريم يونس ما كيقار البريزيدون ديال الدون او نخدم لا ترانزيسيون اوركو ماشي تينا لا ترانزيسيون نكون غاد نقار ثوري الشعب باش نقار غادي يفدر السيستم اسمحي كان روح رابيدمون كان خاطر السيستم كي تفند كيقار لا سوسيتي سيفيل تفند الشكار تفند لي ميديا تفن l'administration تفن لي انستيتيوشن تفن تيمارا مي اسقسي الشعب بس اسكي كريم يونس كاع مثلا كاع ركز كاع اسكي لا ايتي مونداتي با لو بوفوار يوكني غادي يشدو لا فيديو سي اون سيرتيتود يناس دي متر لي حيا عبد النور نيت اون بيرسون يناس دي كريم يونس يناس كان جيتي ديزيني بار بن صالح دونك اسمي قرا اسمي ورانا النثيد وكي نثيد يقرا متر لحية عبد النور يثيدينا الميديا يثيدينا نثيد التاسع مازال نواريد كامام لا ريفيرونس سي التاسع يناد بلي كوم كوا ينايسي بلي ينايسي متر لحية عبد النور اللي تديزيني دونك يعدث الراي يبونتيد باش يخدم يصال بوزوني بونتيد باش كنا خاطر يلا ديك السن كريم يونس ان اونفون الكشافه الاسلاميه الجزائريه الى ونث عرعر كيف دونك سا سي ان ريزيرفوار انسي تساوي ويا الكشافه الاسلاميه في نضع العار باسكو اسمحي كان عرعر شكون كمرا كان عرعر 13 شعر بري تفسخ خاطر انت il tentait de préparer le terrain عرعر il prépare le terrain après ديسيونا في ريكوبيري وي دونك فهمتي دامك سي توت استراتيجي لو اللي كنفقي كل بروسيس كاع خدمن تيكركس كيفاش تساوي على الانستونس كي باش كنا دايرين بلي كنقرا نكون نوجد اخرى نسوجد ديما لنا غاد نساول باش كاين لا سوسيتي سيفيل تورغانيزي مانيس ما تشكدوا اذا كيخدمن ديجا خدمنا فاش تقرا لي بارتي بوليتيك خدمنا كي دسن واذا كي قام ديالي وتساعد هذاك كي دقس يدسن خدمنا 90 خدمنا دي ريونيون افيك اكذ توفيق خدمنا دي ريونيون افيك النزار دونك نفغار اساسكا الشعب غادي تفرق سوين شتاكي نفاض قيم نثني سانا كومبانيومون تقيم نزدف في رمي هواياك هاد بريبارين اساس كان تيري كومبيتيسيون بوليتيك سد ويليون مرحبا يس نكون ميس لي جون شرد نقار الى قوي ذاك يروحون بتي تابتي يتنحاو كاع كادنا يمثلنا حمامه مثلا هذا مليح ولاكي باسكو سي السلوغون اترادوير سور شاير مليح وكي قد تستخدم دون دي بروسيس كريم يونس يغالد يقرا كريم يونس il était de الكشافه الاسلاميه الجزائريه après il était de FLN il était dans la PN donc il était après avec Bouflis donc il était عماري اسمعي بيسكي لي اون فاس دان ايشيك اشهر التخرر وركزاكي ماشي خاطر الشعب وما اسمعي الجماعه 27 ولا كريم يونس بنتي دام لا ممرا ثورة هكا واحد اون سيمين دو سمان أتذكرنا ذولين باللي كي ناباري أسقسي داكي دونك تسقمو تاكي صدرون فلان 4 جويلية تروح تروح وين تاكي قرا تاكي تروح جوست كانت ترن السمانة يا ثوري كان باسكو لي كونسول يا خاطر يا ان دونجي اوسي مون رياجي راه نكوني ثوري كي يا ان دونجي باسكو سون اون تران دو فير اوسي سي نوتر ليكتور une lecture donc d'un protocole formel. En fait, par rapport aux instances internationales, c'est tout ce qu'ils sont en train de faire, c'est formel. Avec les médias, de quoi c'est les médias donc بلي كان الحوار وهذاك انا الشبك
هكاكي تروح لي بارتي بوليتيك تروح لي زاسوسياسيون تلقى كيك ساتيريتان تلقى كيك الدراسه تطفن فاش قاعد نقرا ثوريكا فاش تفنتن الشكارت تفنتن سيدري من دونك ما الا نروح ذريكا السلطه الفعليه نروح للسلطه الفعليه نهضر كيتسن بشكل البوفوار ريال اسني اللي قتل لا نيسيسيتي ان فنو تامورتي نوفيل الجيري اونسومبل ان مقدم شي لي ميكانيزم ما يلاقن امشي راه نروح هكا ميرسي امول باسكو تندهم نبروفيتا قبل عبد الرحمن نروح نولي برومي جرافيك اسميك كريم جرافيك غادي يفكروا كتا مغلي غادي يفكروا ريجيمي شي طوح في الديالوغ كاع ودنو غنغرب مساح ما حياتنا دونك باش تصرف دقيقه البانيل كريم شو لافونير ديك الساعه البانيل ديال الوقت ديال الشعب يفريس 11 بردان شكل جماعه يتكاز لي سلوغان كريم يونس بديت تعطيك لافونير كريم هذه يروحنا هذه ريزيستي بور وكان ساعدين لا في دو كريم يونس يوجد ديال الكوما يوجد ديال الكوما كلينيكمون il est mort هاي سي فين en voie de disparition. Tout ce qu'il y a dans c'est une mission Karim Younes de mission النظام mission الحكم جي امزباط لي يسد باش c'est un missionnaire bien sûr c'est un missionnaire. Après, il a circulé où ça a la légitimité du peuple. C'est des gens qui font partie des gens. Ils disent que le chab, ils حقرن الشعب, ils ne considèrent pas le chab. Ils disent qu'ils sont on la caranga les détenus. Donc oui, ils disent que le peuple qui est le chab qui uriz mirara imanis. Alors que des millions, il a bien dessiné ce qu'il dépasse. Le peuple dort et cette jeunesse, elle dépasse le pouvoir actuel et elle dépasse toutes les politiques du pays. Donc, oui, الشعب السيد الفخامة كنيكي واسي son excellence il est souverain il est tout ce qu'on veut il est crédible au monde entier il mérite une médaille c'est clair et net ou laisse une révolution la révolution algérienne citoyenne et pacifique actuelle et du monde entier. C'est une révolution qui porte du sourire, bien sûr, de la joie, mais qui porte un grand espoir. Et cet espoir
n'est pas seulement pour les Algériens, mais c'est un espoir même pour toutes les populations qui sont victimes des dictatures militaires ou autres. Donc Essegui, le peuple algérien, ce qu'il va réaliser comme réussite à la fin de la révolution, c'est un grand espoir. Et les populations نظن donc vis-à-vis de ça déjà on n'a pas le droit de reculer. Donc notre société, notre révolution, elle doit continuer. Le panel il n'y a pas de panel كريم يونس يولا بولانسطو يولا جليلي سفيان يولا علي بن فليس يولا الماضي يولي مقراو السناقيه دونك يولا كريكوف يولا عبد العزيز بلعيد وي بن فليس بن فليس ديجا il s'imagine président يظل كان يقلا يفكا افوس في شعب الجزائر سوسمن وهضرنا راه في لي كوربسيون هضرنا راه في الترافيك دي زيليكسيون اساكي فغانا ذو عند لي بريزيدون هذه دوز البان اللي سيهوان مي الشعب يختار دريفيس يزرى شو يفغى ثروينات يسند يركض اول من الشعب يتوقف على راه اولا قلنا عن بانل كريم يونس جعفر يمكن تصور شنو تسقى موسيقى كريم يونس شو داز كاينس ديال الوقت ديال الشعب يوهيت عينانيه بضم ما كاع تاعنا السجن نجمع الناس لا حوار مع العصابات با ديالوغ افيك لا بوند فوالا يمكن تصور شنو تسقى كريم تسقى في حارشي في سيان كي مقارنين يسردس العسكر الرنتي رون سنم ثفردا اين يقلقنا ديال الطرق ريزو غير نسن يطردق دي ثفردا الطريق ديال كريم يونس قريب نتسو ثراس نقار ونس مشاوره راهي ذيك اما كي نتسو يسردس ني مشومن فهمت خدمت ذا خدم سفدمتيد ايوا كان هذا حاربنا في من سنوثني كانت تدنا حمامه ان تدو سنه عندنا يوم داك اللي وزواو انك ثلول دسقاموتين ستموت الدرن كان كي ذي العضل قوس غروايض تدرم زاودي ديال كتشينين الحمامه علي بن فليس كي يطاسي قلنا فوزاكوريس 127 يقموثن دي 2000 ويون من سيدي واش على ريسبونسابيلتي دي ثمورت سولي شي تاع كذا سمحيه 127 ناس دعيو ذاك يقموثن الرئيس إلا ذا مقران الحكومة تسواثني اللي وثي غيفنا جعفر ذا مقران الحكومة ذا مقران الحكومة تسواثني موثن ميقلا ذي مضبرة مقران إنغلفن وقد يوث ذنتا إقفلن ثمنا الجزائر إثيكليوين ذنتا من الانترديكسيون دو مانيفيستيس سور ألجي إلا قالت نتسو إلا بوتفليقان إلا وايض أركاز نغفنا مسير وين خدمت تسرتيث اكني وثا الحال ويعدرا الرئيس هذا خدمه دي جماعه الفيستينس هذا يروح بتيخدي مره كريم يونس دي 2000 ويون الا البارتي لو ار ان دي اللي تي بريزيدون لا بي ان من بعد دي 2006 راه 2004 اقلا بريزيدون دو لا بي ان ودنينا راه يغارثنا غامدين كثنا الرشم يوثال مشارش وثنين سفانيين ام يوثل اللي ثمورت القبايل ميدي تمثلت كيك ديال نتا شنين كينيا زديكا وخدي مغار باسكو هذه تولد في نغماسل ان كيني زديكا عرورنا زديك وكاع باسكو شي داكي ديال الغيابيس دونك سورفيا سليمان زاد انت سيدينا ان تيدي ذي شرات اللي زاريوين يقدشن يوذابو لو كان هذه الساعه سن يمذانن ثلاثه يمذانن راه مقلن قلنا رولن ازد السن بلي صار رايس يستخدم ونشتني ان غلا في الحكومه عن القران ويزمير راه غادي يلي تضروا الحاجه دي ثمورت وإلا راه يعلم نغو يزمير ديني الا شرا ذا كيما راس العالميس ويزمير هذا يرولي تيدت ويزمير هذا يرول ليستوار اتي تبع هكا لما يروح يعني غاب ذي الدنيث باسكو نقدر تلقى انت تقول اك كان اول في الدرام ني قدران 20 اوت مي خدم الكالا وقت شنو سول كينغ شنو سول كينغ موثن 5 مدن مش زيد يعمر نولي اللي استخرنا سلوي لا بوليس عبد القادر بوهدبا بوين ديون قفديس خليفه ونسي استخرنا تنظر على تنغلف تنقدلس ياكل ديريكتور لوندا
رابيد ممكن نرجع سليمان دي تموت هي عند ثلاث وجدوث يجهدن ماشي خاطر بون انا يعني نسيوض ثلويثي غسن بودي يموتن او ديني الصفر اي مولان بوكي يموتن ولكن دي ثمور عندها ثلاث وجدوث يجهدن ماشي كان دايا كرا يروحن انا غلاف ندخل في سياني مقرن لا بوليس ويجي الى قد روحن خطر الحاجه ونسوا لا كاين يوند المكتوبه لا سي لو مونك دو جيستيون لو مونك دورغانيزاسيون وقبل كنا رغاسا والله غادر تجميل ثم قرانت اك اثلاوين يقدشن يدي تفرندي المكان دي ثمورت الجزائر جالس انت تاهيدنا ولتمنى كيونوس ومسو ان لا حاشا تي ذاك يلان كريم يونس كدو ذافو وتيتسدا غير يسور تنمير جعفر رابيدمون الدرام ديال الجيل فاعود فوالا كان يعني فيت في الدرام واش اكسبونتين يا ان دونجي كيك دينا كي دون اليكسيون افيك ان فورسينغ زمرنا وين لي زيليكسيون سلا فورس حاجه ما بغيت الشعب وايضا ديك سبورت هذه وي زمر خاطر سان تشكر سان تشكر سان اللي ديجا لارمي حاجه 3 مليون دو ريزيرف il faut faire رابيد 3 مليون دو ريزيرف ديجا بونات ولي زاكتيف من بعد سان دي لا سوسيتي سيفيل تشكر تخدم سان واحد 4 مليون دونك الدرام في الدرام كاش كدينا كي جمعتنا جعفر فلسنا عفو يرحم ادي في كربي صفري مولان ثريا دي ريسبونسابيلتي كدينا وكاهني وتخران وذاك التخران مازال اوسي انت لا سينيال اوسي من لي زافير مينيستير دو لانتيريور مي كدينا اوسي دان يا لا ريسبونسابيلتي ان فيت دي بومبيي يا اوسي ان فيت باسكو دون ان سيستيم بوسكولا ديك لا بوسكولا نثني باسكو نثني قد سون لي بلان ديفاكياسيون وذاك ني سرون فاليدي بار لي بومبيي دو سيرفيس دو سيورتي دو لا بوليس عاوتاني نسبكتيه فوالا انونسيان بالكول نو ثلاث ستيمسال النظام سلام هذا هضر افيك ديتاي تكنيك في شغل خاطر شطح le système de sécurité incendie, le système en fait de sécurité, la sûreté de sécurité, on va faire la différence. Ils ont assuré la sécurité. تنسان كان ما رحنا الماتش شو ما كان الماتش هذا سوري كان ما البنيه ما ساعات ما لا سيورتي الضمان بومذان ولا شيء ثاني في الدرامي ضراني بالكور أنا ضرب بستاد ديني encore une fois هذا ويجي يذكر ديمانيس باللي زميرة كي ريسبونسابل الدرامك alors, كل حكيم غارة ديني دانوي le responsable, mais le projet guide de la fête de Soul King, c'est un projet de Londa validé par le ministère de la Culture. Le système Agui, il n'a jamais mis au centre de ses actions, de sa politique, de sa réflexion, l'humain. Il n'existe pas. Donc, cette fête, elle a été organisée d'une façon, je pense, non réfléchie. Parce qu'il doit y avoir une audit, une analyse de risque pour savoir. Le choix du stade, il a parce que Vaout, c'est un ancien stade. Oui. Les années 50. J'ai un projet. Même déjà, toi, il y a donc il n'y a pas eu d'audit, il n'y a pas eu d'analyse de risque pour avoir les éléments qui permettent à mettre en place un dispositif de prévention pour la sécurité des biens et des personnes. Faire une fête dans un stade, il faut d'une capacité, par exemple, je ne sais pas, peut-être 10 000, 25 000 places, même s'il y a des places debout qui sont autorisées. Je dois réfléchir au dégagement. Le dégagement, c'est les portes d'évacuation qui sont. Donc je dois penser au dégagement qui assure l'évacuation de ces 25 000 personnes. Et je dois penser aussi au filtrage, organiser le filtrage. Je dois penser à l'alerte et au secours. Et au secours et l'assistance à personne. Donc, à chaque fois, mais l'organisation, c'est franchement, il n'y a pas eu d'organisation. تلمير تمسا يحيى الحمامه يعطيكم الصحه. تلمير مولود ترمول. تلمير مس جعفر الله يطعمر يعطيكم الصحه. يعطيكم الصحه. هذا اسم كذا كاين ديال الوقت كيا يتيلي الرسم برمودا كيا قمراح نتيكدو ذا لا ريبوبليك وش 28 يعني كيت هكا القضيه الجزائريه هذه كمل ايوا كان تاكل ولا كاع تكمل لما تفض غير شوينس لكن داس بدي الدوله السيفيل ايوا كني جزائريين كنملان هذه يديرن ديك اللي وذبنون تاموت نسن سيمان نبقاو على خير تلمير يعطيكم الصحه
رهني